هذا قانون وسنة إلهية. إذا حبس المطر عن مجتمع من المجتمعات أو عن أمة من الأمم، فاعلم أن هذه الأمة قد تمادت في عصيان الله تبارك وتعالى، وهذه سنة إلهية ولن تجد أبدا لسنة الله تبديلا. هذا مسألة ثانية. الثالثة أو الشاهد الثالث، العكس بالعكس. إذا رأيت أمة من الأمم أو حتى شخصا من الأشخاص يتصدق، بعد اسمع معي ماذا يصنع؟ يصل رحمه ويقضي حوائج الناس. النبي الأكرم يقول هناك قانون إلهي، صنائع المعروف تدفع مصارع السوء. ما يموت ميتة سوء، مصارع السوء تدفع بمن؟ بصنائع المعروف. لذلك لما يدخل رجل على الإمام أو يأتي رجل للإمام جعفر الصادق قال أجب الأمير أبا جعفر المنصور، دخل الإمام الصادق وجد عند المنصور أبا حنيفة النعمان. هسه إما المنصور أو المهدي، الترديد مني لأن الرواية قرأتها منذ زمن بعيد. قال أسمعني حديثا تسنده إلى جدك محمد صلى الله عليه وآله. قال حدثني أبي عن أبيه عن آبائه عن النبي صلى الله عليه وآله أنه قال الصدقة وصلة الأرحام تطيلان الأعمار وتعمران الديار ولو كان أهلها غير أخيار. هذه سنة إلهية.